ما دير احتجاج. رفعنا للوزارة شنو بقى. المظاهرات السلمية في المغرب، بلد اللي عنده ديك الصورة ديال الديمقراطية وبلد الحريات وبلد ان عنده فصل في الدستور تيخليك تهضر وتيخليك تعبر على انت كيف ما تتشوف. شوف الانزال قداش، شوف. بقى هذا المنع هذا واش هو اساس حرية التعبير؟ ها ومنع مباشر. الا ما كانش هذا منع شنو غيكون؟ الا ما كانش هذا منع شنو غيكون؟ عباد الله، كيعتقلوا الصحفي، كيعتقلوا الصحفي. لا، ها هو صحفي، هي البطاقه. المهم مساكنه. ولا ديك الصح. كيفاش واحد الدولة غادي تقاد كاس العالم وما عندها حتى السبيطارات؟ بنادم في الحوز ما لقي حتى فين يسكن. كاين دابا كندويو على ابسط الحقوق وما تخليناش ندويو على هاد الحقوق ديالنا.